وقيل انا مدير le DAS le DAS le DAS le DAS. خلاص خلاص فهمتك وراح نهضر سيدي، خليني نهضر. Monsieur le DAS، ماذا بيا دير جلسه مع رئيس الدائره، مع رئيس البلديه، وتعاودوا تشوفوا المشاكل هذه. اذا كان مشاكل حقيقيه بعد الاخوه المعوقين حركيا، لازم نصيبوا الحلول الملائمه، d'accord؟ امور اللي نقدروا نديروها معاهم نديروها معاهم. الاخ اللي طرح قبيله ما عندوش كرسي، وراه وراني ما عندوش كرسي، وراه صح مدير تاع ال DAS، vous le prenez en charge. ها؟ نهار الحد. شوف اسمع لي، لا الانشغال تاعك وصل وخلاص. ابتداء من الاسبوع المقبل تروح لعند ال DAS يوفر له. راني نقول لك اسمع، نهضر معاك، راني خذيت قرار، قلت لك من الاسبوع الجاي يعطيك كرسي متحرك.